تشكيلة الأحلام. اهلا وسهلا ومرحبا بكم الناس الكل. تنسيوش كالعادة قبل ما يبدا الفيديو، قبل ما تبدا الفكره، تنسيوش كالعادة تعملوا لنا like و abonner، like واشتراك لل chaîne، خلي ال chaîne نوصلوها ل 400 abonnés على قريب ان شاء الله. باهي، فكرة فيديونا لليوم هي تشكيلة الاحلام. صناع المحتوى اللي حلوا في الكورة الكل تلقاهم الكل عاملين تشكيلة الاحلام الكل، واللي ما يعرفش معناها تشكيلة الأحلام يعني أقوى تشكيلة عبر التاريخ وتشكيلة تاريخية لكرة القدم. أي حطيت bonnet، شعري داخل بعضه، déjà دنيا بارد. ويلا الأولاد نبدأ بتشكيلة الأحلام. والتشكيلة تعتمد على تشكيلة 4-4-2. بالنسبة لي أنا أقوى حارس مرمى عبر التاريخ، جائزة أقوى gardien مسمية باسمه اللي هو ياشين، أقوى جول عبر التاريخ في حراسة المرمى باش يكون ياشين. arrière droit العباد تقول لي كافو، لا مش كافو، مش كافو. فرجت فيه كافو، نعرفه عنده لقطات تبارك الله عليه، وما هوش كافو. arrière droit لاعب من زماننا الحالي اللي هو بالنسبة لي أنا والله ألكسندر أرنولد. والله أرنولد يستحق، joueur ما عندوش زهر، نعرف ما عندوش زهر كرويا، ما عندوش زهر، مازال صغير، ينجم يزيد أقوى ويتحسن ويتألق مع جمعيات ما أقوى. ألكسندر أرنولد أقوى من كافو البرازيلي. arrière gauche، لا لا لا، فماش كلام تقول لي لا مارسيلو، لا. arrière gauche روبرتو كارلوس، روبرتو كارلوس صاحب التسديدات الصاروخية يا معلم، مش بيك يا معلم. روبرتو كارلوس برا حط، اكتب في اليوتيوب او اكتب بال recherche وحط روبرتو كارلوس، تفرج في اللقطات نتاعو، تبارك الله عليه joueur. محور الدفاع الاول باش يكون بيول. بيول خلطت عليه، تفرجت فيه شوية وقت اول ما بديت نتبع في الكوره، تفرجت فيه، خلطت عليه شويه. joueur اول حاجة ما يخافش من الكوره، عادي يحط راسه في ال barre، المهم الكرة ما تدخلش. كي ال gardien يخرج يولي هو gardien، يشد بصدره، يشد براسه، يشد بساقيه، بارك الله عليه بيول. محور ثاني لاعب من زماننا الحالي اللي هو سيرجيو راموس. كوسط دفاعي pivot بالطبيعة باش يكون باتريك فييرا. فييرا يا معلم، فييرا دي لاعب خور، يسدد من بعيد، قوة بدنية، يشوط من بعيد، قوي في الراس، تبارك الله عليه. شكون جاب فييرا؟ اي اي ذاك هو اللي في مخك، خوليت الهولندي، أسطورة هولندا وأسطورة ميلان وأسطورة التاريخ وأسطورة العالم. خوليت بالرسمي تبارك الله عليه. أول حاجة خوليت جوكير، ما يلعبش في ال poste هذيك برك، يلعب حتى راس حربة، يلعب حتى défenseur، يلعب حتى ailier، تبارك الله عليه. joueur قوي في الراس، قوي بدنيا، يسدد من بعيد، joueur تبارك الله عليه. خوليت وفييرا بالرسمي الصخرات الدفاعية في الوسط. ك RM ليونيل ميسي، لاعب من زماننا الحالي، مش ميسي نتاع توا، ميسي نتاع انكارا ميسي، انكارا ميسي، ميسي الفنان. ما حاجيش ميسي نتاع توا. ميسي تاع توا نتصور ينجح كي يلعب régisseur، يعني صانع العاب في الوسط، ونتصور ينجح يلعب برأس حرب. اما ميسي تاع قبل نتصور ينجح في ال poste هذيك RM. ك LM باش يكون نيمار جونيور، باش يكون نيمار الغدار، اقوى technicien في التاريخ هو نيمار، تقبلك ب10 نيمار عنده بليد بليد امور كورة بليد. تو الرؤوس حربة يا معلم، الرؤوس حربة يا بابا، شبيك؟ التشكيلة هذه تحطم équipe ات العالم الكل. صور هذيا طاح نهاري نشوف. تو نختموها برؤوس الحربة. رأس الحربة الأول كريستيانو رونالدو سي، والرأس الحربة الثاني رونالدو الظاهرة، رونالدو البرازيلي. يا بابا ملا تشكيلة يا معلم، يا معلم ملا تشكيلة تهد l'équipe ات الكل، ناس بها Champions League، ناس بها كاس العالم الأندية، ناس بها اللي في مخك الكل، Europa League، La Liga، Premier League، ناس فاهم كل شيء ولدي، تشكيله يا لطيف. وكملنا الفيديو هكا، نكون وصلنا للختام تاع الفيديو. تنساش تعمل لنا like و abonner، like واشتراك للقناه. ادي خويا عادي normal، ما تقلقش، حتى dislike normal. ما عجبكش الفيديو اعمل dislike، عجبك الفيديو اعمل like، وعجبك المحتوى حط abonner، افرض روحك، افرض روحك في ال chaîne. تنساش تعملنا abonner في ال compte انستغرام وعملنا page فيسبوك، تلقاو ال lien زاده في ال description. وكهو الوليد، والسلام عليكم.